الدرس الثامن: حروف المد واللين. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثامن: حروف المد واللين. المد: با فتحة ألف سكون با، با ضمة واو سكون بو، بابو، با كسرة يا سكون بي، بابو بي. تا فتحة ألف سكون تا، تا ضمة واو سكون تو، تاتو. تا كسرة يا سكون تي، تاتوتي. ثا فتحة ألف سكون ثا، ثا ضمة واو سكون ثو، ثاثو. ثا كسرة يا سكون ثي، ثاثوثي. حا فتحة ألف سكون حا، حا ضمة واو سكون حو، حاحو. حا كسرة يا سكون حي، حاحوحي. خا فتحة ألف سكون خا، خا ضمة واو سكون خو، خاخو. خا كسرة يا سكون خي، خاخوخي. را فتحة ألف سكون را، را ضمة واو سكون رو، رارو. را كسرة يا سكون ري، راروري. زا فتحة ألف سكون زا، زا ضمة واو سكون زو، زازو. زا كسرة يا سكون زي، زازوزي. طا فتحة ألف سكون طا، طا ضمة واو سكون طو، طاطو. طا كسرة يا سكون طي، طاطوطي. ضا فتحة ألف سكون ضا، ضا ضمة واو سكون ضو، ضاضو. ضا كسرة يا سكون ضي، ضاضوضي. فا فتحة ألف سكون فا، فا ضمة واو سكون فو، فافو. فا كسرة يا سكون في، فا
في ها فتحة ألف سكون ها ضمة واو سكون هو هو ها كسرة يا سكون هي هي يا فتحة ألف سكون يا ضمة واو سكون يو يو يا كسرة يا سكون يي همزة فتحة ألف سكون همزة ضمة واو سكون أو همزة كسرة يا سكون إي جيم فتحة ألف سكون جيم ضمة واو سكون جاجو جيم كسرة يا سكون جاجوجي دال فتحة ألف سكون دال ضمة واو سكون دادو دال كسرة يا سكون دادودي ذال فتحة ألف سكون ذال ضمة واو سكون ذو ذال كسرة يا سكون ذي سين فتحة ألف سكون سين ضمة واو سكون ساسو سين كسرة يا سكون ساسوسي شين فتحة ألف سكون شين ضمة واو سكون شاشو شين كسرة يا سكون شاشوشي صاد فتحة ألف سكون صاد ضمة واو سكون صاصو صاد كسرة يا سكون صاصوصي ضاد فتحة ألف سكون ضاد ضمة واو سكون ضاضو ضاد كسرة يا سكون ضاضوضي عين فتحة ألف سكون عين ضمة واو سكون عاعو عين كسرة يا سكون عاعوعي
غين فتحة ألف سكون غا. غين ضمة واو سكون غو. غاغو. غين كسرة يا سكون غي. غاغوغي. قاف فتحة ألف سكون قا. قاف ضمة واو سكون قو. قاقو. قاف كسرة يا سكون قي. قاقوقي. كاف فتحة ألف سكون كا. كاف ضمة واو سكون كو. كاكو. كاف كسرة يا سكون كي. كاكوكي. لام فتحة ألف سكون لا. لام ضمة واو سكون لو. لالو. لام كسرة يا سكون لي. لالولي. ميم فتحة ألف سكون ما. ميم ضمة واو سكون مو. مامو. ميم كسرة يا سكون مي. مامومي. نون فتحة ألف سكون نا. نون ضمة واو سكون نو. نانو. نون كسرة يا سكون ني. نانوني. واو فتحة ألف سكون وا. واو ضمة واو سكون وو. واو. واو كسرة يا سكون وي. واو في.